السلام عليكم البنات، معاكم نسمة. وغادي نهضر اليوم مع وحدة فيكم كتفيق كل صباح حدا شخص، ولكن كتقول في سرها: علاش ما كنحس بحتى شي حد؟ تكوني في وسط علاقة، ولكن هو معك جسديا ولكن مشغول على طول، ما كيسولش عليك، ما كيهتمش بهمومك، كل ما بغيتي تهضري كيسد الموضوع، كل ما بكيتي كيسخف، يقولك دابا نوضي كفاكي نكد. وانتي كتقولي يمكن المشكل فيا، وكتبدي تحسي براسك غير مرئية، غير مسموعة، غير محسوبة. علاش كنرضاو بالوحدة وسط العلاقة؟ كنخافو نخسرو العلاقة، كنقولو يمكن راه مزروب في خدمته، كنبررو برودو العاطفي وقلة التواصل، كنقولو أحسن ما نكون بوحدي تماماً. ولكن الحقيقة هي كاين شي وحدة كتوصل تكون في علاقة وكتحس بوحدة أكبر من لو كانت بوحدها. الإهمال العاطفي كيوجع، ما كيتشافش، ما عندوش كدمات، ولكن كيخلي القلب ناشف وكيقتل الأنوثة بالبطيء. نسمة تنصحك: واجهي الواقع، ما تبقيش تهربي، شوفي العلاقة واش فيها فعلا تواصل، اهتمام، مشاركة. تكلمي معاه بصراحة، قولي لي أنك ماشي محتاجة بس تكوني معاه، ولكن تبغي تحسي براسك موجودة في حياته. قيمي الرد ديالو، واش كيسمعك؟ واش كيبان لي فعلا أنت مهمة؟ ولا كيبرد عليك بكلمة غير حساسة بزاف؟ حافظي على طاقتك، ما تعطيش كل الحب وانتي ما كتاخدي والو في المقابل. راه العلاقة السليمة تبادل، ماشي تضحية طرف واحد. كوني صادقة مع راسك، واش كتحسي بالأمان، بالدعم، بالحضور، ولا كتعيشي فراغ اسمه علاقة؟ راه الحب ماشي وجود جسد، راه حب حقيقي كيعني تواصل، احتواء، فهم، وماشي نعيش مجموعين وكل واحد بوحده. إذا كنت حاسة بوحدك وسط علاقة، فربما خاصك تعيدي التفكير: هل هذه العلاقة تستحقك؟ ولا أنت تستاهلي شي حد يسمعك حتى غير بلا ما تهضري؟ شاركي الحلقة مع أختك، صاحبتك، أي وحدة كتحس بالوحدة وهي في علاقة، وخليه تعليقاتكم، قصصكم وتجاربكم، نسمع ليكم ونواسي بعضنا.